لي الاسم استاذنا الكريم حفظكم السلام عليكم. انا بغيت نعنقك. الله يبارك فيك. الله بارك الله فيك. السلام عليكم. خلي جالس. والآن لا يكاد يخلو بيت من بيوت المغاربة خاصة والعالم الإسلامي عامة إلا ويعرف أستاذ محمد راتب النابلسي. موسوعته لا يكاد أحد من طلبة العلم يعني يبتعد عن دخولها وعن البحث فيها يعني مرات في اليوم. هو أصلا رجل موسوعي وإن كان تخصصه آداب اللغة العربية، ولذلك يستمتع معه كل من يستمع إلى نظراته إلى خواطره، يستمتع بهذه العربية التي كدنا نفقدها وكدنا لا نعود نسمع لها يعني أو نتذوق لها طعما كما عهدناها في أصلها. هذه نعمة لا يعرفها إلا من فقدها. أيها الإخوة الكرام، أنا أتصور أن زوال الكون أهون على الله من ألا يحقق وعوده للمؤمنين. إله، ومن أصدق من الله حديثا، ومن أوفى بعهده من الله. ماذا قال؟ قال: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. أنا يمكن أن يسمح لي أن أذكر الحقيقة المرة لأني أراها أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. نحن كأمة إسلامية هل نحن الآن مستخلفون في الأرض؟ لا والله. وليمكنن لهم دينهم. هل هذا الدين ممكن أم يواجه حرب عالمية ثالثة؟ كانت تحت الطاولة، اليوم فوق الطاولة. أحد أعضاء الكونغرس يقول: بما أن الغرب مهيمن على الشرق لن نسمح بقيام حكم إسلامي. والذي حدث يؤكد هذا الكلام. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. يعني قانون، هذا من مسلمات العقيدة، من قوانين الله عز وجل إن صح التعبير، أو من سننه القطعية. وليمكنن لهم دينهم. هذا الدين ليس ممكنا في الأرض، بل يواجه حرب عالمية ثالثة. كانت قبل حين تحت الطاولة، اليوم فوق الطاولة جهارا نهارا. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. وهذا شيء غير محقق. لسنا آمنين، لسنا مستخلفين، ولسنا ممكنين، ولسنا آمنين. وهذه حقيقة مرة. إذا قال النبي الكريم في الحديث الصحيح: لن تغلب أمتي من 12,000 من قلة. فكيف إذا كنا 1,700,000,000؟ كيف؟ وليست الكلمة لنا العليا، وليس أمرنا بيدنا، وللآخر علينا 1000 سبيل وسبيل. أين الخلل؟ وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. آخر كلمة بالآية تحل بها المشكلة.
يعبدونني. فإذا أخل الطرف الآخر بما كلف به من عبادة فالله جل جلاله في حل من وعوده الثلاث. يعبدونني، والعبادة لا كما نتصورها صلاة وصوم وحج وزكاة. العبادة خضوع لمنهج الله في كل شيء، في كسب أموالنا، في إنفاق أموالنا، في اختيار زوجاتنا، في تربية أولادنا، في عطائنا، في منعنا، في غضبنا، في رضانا. هذا خضوع كامل، وهذا المنهج قد يصل لآلاف مؤلفة من البنود. نحن نفهم الإسلام على أنه عبادات شعائرية، صلاة وصوم وحج وزكاة، هي عبادات شعائرية. والدليل اسمع قول النبي الكريم: بني الإسلام على 5. الإسلام غير ال5، هي أعمدة، هي ركائز. الإسلام منهج تفصيلي يبدأ من أخص خصوصيات الإنسان وينتهي بالعلاقات الدولية. هذا الإسلام. فما لم نخضع لهذا المنهج بتفاصيله بدقائقه لن نقطف ثماره. لكن حكمة الله ورحمته أن الفرد المسلم إذا عرف الله واستقام على أمره وأحسن إلى خلقه له معاملة خاصة. قال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. لأن هذا الكون مسخر لنا تسخير تعريف. رأى النبي الهلال فقال: هلال خير ورشد. خير ننتفع به، ورشد يرشدنا إلى الله. أي شيء خلق في هذا الكون له وظيفتان: وظيفة نفعية، وظيفة إرشادية. لعل الغرب حقق الوظيفة الأولى أعظم تحقيق، انتفع من كل شيء. أما الإرشادية لم يحققها. فإذا قصر المسلمون في تحقيق الأولى والثانية معا هي مشكلة كبيرة جدا. فلذلك يعبدونني. قيل في العبادة بتعريف الجامع المانع: هي طاعة طوعية ليست قسرية. ربنا خلقنا، حياتنا بيده، رزقنا بيده، من حولنا بيده، الأقوياء بيده، الضعفاء بيده. مع كل هذه الخصائص ما أراد أن نعبده إكراها، قال: لا إكراه في الدين. أراد العلاقة أن تكون علاقة حب، قال: والذين آمنوا أشد حبا لله، يحبهم ويحبونه. لا إكراه في الدين، يحبهم ويحبونه. لذلك يقول ابن القيم: من أعجب العجب أن تعرفه ثم لا تحبه، ومن أعجب العجب أن تحبه ثم لا تطيعه. فمستحيل إنسان يتعرف إلى الله ثم لا يحبه. الله عز وجل أسماؤه حسنى كلها، صفاته علا، هو عنده النوال والكمال والجمال، عنده كل شيء. ابن آدم اطلبني تجدني، فإذا وجدتني وجدت كل شيء. فلذلك الآن في عنا إشكال. طيب، يعبدونني، فإن قصرنا في العبادة فالله في حل من وعوده الثلاث. هل هناك تفصيل؟ نعم. ورد بالأثر القدسي: ليس كل مصل يصلي، إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي. يعني هل فكرنا في خلق السماوات والأرض؟ هل وقفنا عند آياته الكونية والتكوينية والقرآنية؟ وقفنا مع الكونية تفكرا، ومع التكوينية نظرا، ومع القرآنية تدبرا؟ هل فعلنا هذا؟ أقصر طريق إلى الله وأوسع باب ندخل منه على الله التفكر في خلق السماوات والأرض. وإذا كان بالقرآن فيه
1300 آية تتحدث عن الكون والإنسان. ما الموقف الكامل من هذه الآيات؟ كل أخ كريم من إخواننا الحاضرين وأخواتنا الفضليات، إذا آية أمر ينبغي أن نأتمر، وإذا آية نهي ينبغي أن ننتهي، وإذا قصة عن نبي ينبغي أن نتعظ. فإذا وجدنا في القرآن الكريم 1300 آية تتحدث عن الكون، ما الموقف منها؟ لذلك ليس كل مصل يصلي، إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي. طبعا إبليس آمن بالله، آمن، قال له ربي فبعزتك لأغوينهم أجمعين أنظرني إلى يوم يبعثون. آمن بالله ربا وعزيزا وآمن بالآخرة، ومع ذلك هو إبليس اللعين. إذن أين الخلل؟ قال إنه كان لا يؤمن بالله العظيم، ما آمن به عظيما، آمن به الإيمان الساذج العادي، أما ما آمن به عظيما. لو آمنا به عظيما لا يمكن أن نخرج عن أمره. قد نقتطع من حياتنا اليومية، راكب سيارتك والإشارة حمراء وأنت مواطن، ممكن لو خالفت الإشارة أن تدفع ثمن كبير جدا وقد تحجز المركبة، لأن واضع قانون السير علمه يطولك من خلال هذا الشرطي، وقدرته تطولك من خلال هذا الشرطي، إذن لا يمكن أن تعصيه. متى تعصيه؟ قديما، مو الآن. الساعة 3 بالليل شرطي ما في، لأنه هلأ في كاميرات، الوضع اختلف. إذن حينما تتصور أن علمه لا يطولك وأن قدرته لا تطولك تعصيه. الآن اسمعوا القرآن الكريم: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن نقطتين لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله اختار من أسمائه في هذا الموضوع العلم والقدرة. علمه يطولك وقدرته تطولك وأنت في قبضته، فكيف نعصيه؟ أخواننا الكرام، قضية الدين قضية خطيرة جدا، قضية حياة أو موت، سعادة أو شقاء، توفيق أو تعسير، قضية تقزم أو كبر الإيمان، كبر الإسلام، كبر الصلة بالله عز وجل. فما لنا خيار، نحن خيارنا أن نسعى. والآية خطيرة جدا: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. ما في طريق ثالث، إما أن تكون مع الحق أو تكون بخلاف الحق، والقضية واضحة جدا. والله عز وجل ما كلف الإنسان فوق طاقته. إذن نعود إلى الأثر القدسي: ليس كل مصل يصلي، إنما أتقبل الصلاة ومضة واحدة فقط. الشمس أكبر من الأرض ب1,300,000 مرة، يعني يدخل في جوف الشمس 1,300,000 أرض، وبينهما 156 مليون كيلومتر. وإذا قال الله عز وجل: والسماء ذات البروج، البروج جمع برج. الأرض في دورتها حول الشمس تمر ب12 برجا. أحد هذه الأبراج برج العقرب. في هذا البرج نجم صغير أحمر متألق اسمه قلب العقرب. نجم صغير أحمر متألق في برج العقرب. هذا النجم الصغير الأحمر المتألق يتسع للشمس والأرض مع المسافة بينهما.
هذا الإله العظيم يعصى؟ ألا يخطب وده؟ ألا ترجى جنته؟ ألا تخشى ناره؟ تعصي الإله وأنت تظهر حبه، ذاك لعمري في المقال شنيع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب يطيع. فلو شاهدت عيناك من حسننا الذي رأوه لما وليت عنا لغيرنا، ولو سمعت أذناك حسن خطابنا خلعت عنك ثياب العجب وجئتنا، ولو ذقت من طعم المحبة ذرة عذرت الذي أضحى قتيلا بحبنا، ولو نسمت من قربنا لك نسمة لمت غريبا واشتياقا لقربنا. فما حبنا سهل، وكل من ادعى سهولته قلنا له قد جهلتنا، فأيسر ما في الحب للصب قتله. لذلك إخواننا الكرام، إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي. لا بد من التفكر في خلق السماوات والأرض كي نعظمه، وكأن تعظيمه هو معرفته. لذلك أصل الدين معرفة الله. إنك إن عرفته ثم عرفت أمره تفانيت في طاعته، أما إذا عرفته ولم تعرف أمره تفننت في معصيته. هي وحده. إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي، واحد، وكف شهواته عن محارمي. سؤال: كم نوع تجارة في بالأرض؟ أنا بتصور من فوق 1,000,000. وكم مستوى في بالأرض، من بائع على الرصيف إلى صاحب شركة جنرال إلكتريك مثلا. أنواع التجارات لا تعد ولا تحصى، ومستوى التجارات لا تعد ولا تحصى. هل بإمكانكم جميعا أن تضغطوا التجارة كلها بكلمة واحدة؟ أنا أقول نعم، إنها الربح، فإن لم تربح فلست تاجرا. هل يمكن أن أضغط الدين كله في كلمة؟ إنها الاستقامة، فإن لم تستقم لن تقطف من ثمار الدين شيئا. دين بلا استقامة فلكلور، بلا استقامة تراث، بالله تراث، أو خلفية إسلامية، له خلفية إسلامية، أو توجهات إسلامية، أو عواطف إسلامية، أو بطاقة معايدة إسلامية، أو قوس إسلامي، أو زخرفة إسلامية. أما الدين منهج تفصيلي دقيق، فما لم تطلب معرفة هذا المنهج وما لم تأتمر بما أمر الله وتنتهي عما عنه نهى الله فالطريق إلى الله غير سالك. إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي، هذه معرفة الله، وكف شهواته عن محارمي، هي الاستقامة. أنا بقول كلمة، كنت مرة بأمريكا، دخلت لمعمل سيارات كاديلاك، بقيت فيه 7 ساعات. قال لي المرافق، قال لي هذا فيه 300,000 قطعة سيارة. 300,000. أنا كراكب سيارة إلى غلاف معدني، مقاعد، عجلات، محرك، بنزين، سائق، أنا اختصروا عندي ل6. هلأ قدي في 1,000,000 موضوع. أنا بهاللقاء القصير حأضغطهم ل5. أن تعرف الله، أصل الدين معرفته. 2، وأن تستقيم على أمره. استقامة سلبية، أنا ما أكلت مال حرام، تمام، سلبي يعني ما أكلت. أنا ما كذبت، أنا ما غشيت، طابعة سلبي، طابعة تركت الكذب والخيانة والغش وما إلى ذلك. في شيء إيجابي، ماذا فعلت؟ بدك عمل صالح. حجمك عند الله بحجم عملك الصالح. رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا، ولكل درجات مما عملوا. فأنت حجمك عند الله بحجم عملك الصالح. هلأ كأنه الاستقامة، الطريق كان فيه صخور على عرض الطريق تعيق السير فيه، فالاستقامة
أزلت هذه الصخور بس. وأما العمل الصالح سرت على هذا الطريق، فالعمل الصالح يرفعه، والاستقامة أزلت العقبات. أخواننا الكرام، ممن تواضع لعظمتي وكف شهواتي عن محارمي ولم يصر على معصيتي التوبة. عند كل خطأ في توبة، يعني عمل صالح وأطعم الجائعة وكسى العريانة ورحم المصابة وأوى الغريب، كل ذلك لي إخلاص، صار معرفة، استقامة، عمل صالح، إخلاص. وعزتي وجلالي إن نور وجهه لأضوء عندي من نور الشمس، على أن أجعل الجهل له حلما والظلمة نورا، يدعوني فألبيه، يسألني فأعطيه، يقسم علي فأبره، أكلأه بقربي، أستحفظه ملائكتي، مثله عندي كمثل الفردوس، لا يمث ثمرها ولا يتغير حالها. أخواننا الكرام، يعني بجوز تكون في حقيقة مرة. إذا واحد منا بلغ 40، أنا فوق 70، يعني 40 سنة التي مضت كيف مضت؟ مضت كلمح البصر. وإذا في 40 أخرى تمضي أيضا كلمح البصر، أليس كذلك؟ فجأة على شفير القبر رجعوا وتركوك، وفي التراب دفنوك، ولو بقوا معك ما نفعوك، ولم يبق لك إلا أنا وأنا الحي الذي لا يموت. يعني طرفة على موعظة. واحد شاب بمصر له أب ملياردير، فهذا الشاب سمع هذا الحديث: رجعوا وتركوك، وفي التراب دفنوك، ولو بقوا معك ما نفعوك، ولم يبق لك إلا أنا وأنا الحي الذي لا يموت. فبحث عن فقير يكاد يموت من الجوع، يعني ببعض الأوصاف اللي وردت لابس كيس قمح فاتحه من أعلى لرأسه، من طرفينه ليدينه، وجايب حبلة رابطه فيها. هذا هو. قال له: بتنام مع أبونا بالقبر؟ قال له: بتمنى والله، بعطيك. قال له: 10 جنيهات. قال له: بتمنى. فتحوا له طاقة مشان الهواء، شطحوا. الآن مو واقعية القصة. جاء الملكان، طلع قال له: في 2 بالقبر، هي علينا جديدة. الثاني حرك، هذا طيب مو ميت، تعال ابدا فيه. جلسوا، بدأوا بالحبلة. هي منين جايبها؟ من البستان. كيف فت للبستان؟ ما عرف يجاوب. موتوه من القتل. بعدين طلع من القبر قال: الله يعين أبوكم. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. والله أنا مو من عادتي أروي منامات أبدا، بس إلي أستاذ له فضل علي كبير، له عمي توفيت، يعني شافها بالمنام تشتعل نارا. شو هالمنام هذا؟ كثير تألم. بقيت 8 أشهر يراها كذلك، 8 أشهر. بعدين لقاها لابسة هيك ثوب أبيض وغطاء أبيض ووشها منوير، وضع آخر. قال لها: عمتي شو قصتك؟ قالت له: الحليبات. شو الحليبات؟ ما فهم شو الحليبات. سأل، راح اجا دقق خلال شهر لحتى عرف. عندها كان أولاد زوج وعندها أولادها. أولادها الكاس بكامله حليب، أولاد زوجها نصه حليب نصه مي. قالت له: الحليبات. يا أخوان، كل ما كنت ذكي أكثر بتخاف من الله أكثر، كل ما كنت عندك عقل كبير تستقيم. مع الله ما في مزح، مع الله ما في غير مستقيم، ما في ذكي مع الله. يؤتى الحذر من مأمنه. مرة يعني كنت بأمريكا، اتفاجأت طبيب، فت لبيته مو معقول، ارتفاع السقف شيء 20 متر، أريح، مسبح مفلتر وسط البيت، بيت مثل الخيال.
الأطباء بأمريكا أعلى دخله دخل فلكي. بس هالإنسان هيك وضعه العام مو وضع نشيط، في انكسار. شو بيشتغل؟ طبيب قلب، معه احتشاء بالقلب، عمره 43 سنة. فيك المرض بهد الجبابرة. أنت بقبضة الله فاستقم كما أمرت. أنا هذا اجتهادي. أهم شيء بالدين استقامة. في أشياء كثيرة لو في تقصير فيها ما في مشكلة، بس استقامة حدية. يعني أنت مثلا إذا كان مستودع للمواد البترولية مسقوب ثقب، المستودع حينزل المستوى. في ثقب بفرغه بشهر، في ثقب بفرغه ب15 يوم، في ثقب بفرغه بيوم، وإذا ما في قاعر ما بيتعبى إطلاقا. فالاستقامة حدية. مستودع محكم يعني محكم، ما في حالة ثانية. العمل الصالح نسبي، هذا قدم 100 هذا قدم 1000. فإملاء المستودع المحكم ممكن بالتساوي. واحد معه حق 100 لتر، ثاني مع 500 لتر. الإملاء نسبي، أما الإحكام حدي. يعني بالاستقامة ما في حل وسط، ما في بين بين، ما في نص نص. الاستقامة حدية إلى حد دقيق واحد. لذلك الحرب بين حقين لا تكون. الحق لا يتعدد، يعني بين نقطتين بمر مستقيم واحد بس. لو رسمت مليون واحد بيجي كلهم فوق بعضهم. والحرب بين حق وباطل لا تطول، إن الله مع الحق. وبين باطلين راحت مع العمر لا تنتهي. بين حقين لا تكون، بين حق وباطل لا تطول، بين باطلين لا تنتهي. أدق شيء بدي أقوله هلأ، عظمة هذا الدين أنه دين فردي ودين جماعي بأن واحد. تطبقه الأمة تنتصر، الأمة لا تطبقه. طيب طبقه وحدك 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 تقطف كل ثماره الفردية أبدا. سعادة، توازن، ثقة بالله، تفاؤل، سكينة، وقار، رزق حلال، زوجة صالحة، أولاد أبرار، بنات صالحات. استقيموا ولن تحصوا. استقيم، نظر ثاقب، تماسك نفسي، توفيق بعملك، ربح حلال، بتربي أولادك. يعني إقول لك بجنة والله بجنة. والله مرة أخذ إخوان حج، فلما عاد قال لي والله وبكي ليس على وجه الأرض من هو أسعد مني إلا أن يكون أتقى مني. فيا أخوان نحن بحاجة إنه كنت بجدة أروني بناء 14 طابق. شو بناء؟ قال هذا له قصة. شو القصة؟ قال هي الأرض لواحد بدوي غشيم بسعرها الحقيقي، ما له يعني مثقف ثقافة تجارية. فهي بعيدة عن جدة شيء 50 كيلومتر، يعني عن جدة قطرة 90 كيلومتر. تمددت، لما تمددت قربت من أرضه، غليت أرضه. اجى مكتب عقاري خبيث أخذها بربع قيمتها، ضحكوا عليه، عملوا بناية هال14 طابق. 3 شركاء، أول واحد نزل ميت، وعي من فوق للميت، والثاني دهس. قام انتبه الثالث، ربط موت شريكيه باحتيال على صاحب الأرض البدوي. بلغني أنه بحث عنه 6 أشهر حتى عثر عليه. قال نحن غلطنا معك وأنا هذه الثلث، هي 3 أضعاف حصتي. قام قال له البدوي ترى أنت لحقت حالك، ونحن كلياتنا ما دام القلب عم بينبض بنلحق حالنا. صلحة بلمحة. حفظ الله لكم إيمانكم وأهلكم وأولادكم وصحتكم ومالكم واستقرار بلادكم. أطعم من أطعمنا، واسقي من سقانا، أكرم من أكرمنا، أكل طعمكم الأبرار، وصاحبكم الله عز وجل في كل أعمالكم، والحمد لله رب العالمين.
الله